ام جليل ها تعايا كلك. هني. وين تباعي؟ ذاك الواقف يا ام وليد. اي مو اجانا للمخيم وقال انا من حقوق الانسان. اي والله هو. اقول ليش؟ ها ايش عنده ويا وليد؟ الله اعلم، يجوز اجا يقول له طردوني من المخيم وطردتهم واشتغلي على قولتك. يلا نروح نخلص الشغله ونرجع، تاخذ كراميتك وترجع لشغلك. اي بس رحمة لوالديك، ما اريد نتاخر، انا عندي شغل تدري. يابا على اليمن، هي من التجاره الضاله. امشي وياي، عوف سيارتك هنا وامشي وياي. احسن بيها تبريد. يلا. انزل ولك انزل. سالم انزل. سالم بالخوه. انزل بالخوه بس خليك شويه. انا بس شويه. انا شنو ذنبي؟ ها انا هاد ذنبك؟ يابا يا جماعه ونروح للمخيم. ناخذ الجماعه ونروح للمخيم، انا مجهز كل شيء. بعدين تاخذ عمران. يابا يا ابو لطيف بس خليني افهمك. بس شو تفهمني؟ شو تقول ما يبرر اللي سويته؟ ها؟ لك ما عاشني يضحك على سالم، اتهمت له لا؟ واجيني واحد ثاني مثلك يضحك عليه؟ غلطة بعد ما سويها ما تتكرر. لك أكيد غلطة ولازم ما تتكرر، وهسه تتصل بعمران حتى يلغي موعده ويا ابو لطيف. يلا استنى يلا الموبايل يلا اتصل هذا. يلا احنا كل هدفنا مساعدة الفقراء، خاصة العوائل اللي عندها كوم جهال، لأنه احنا نعرف العيشة صعبة. اي والله يا ابني، الحياة كلش صعبة. الو، ها وليد. خير وليد، شبيك متوتر؟ وليد قول غيرها. مثل ما سمعت. اي لا بعد ما توصل البيت ابو لطيف. واذا وصلت البيت ابو لطيف اكشف كل اوراقك، فهمت؟ لا تتسال حتى مو وقت السلام. ها لا ابهدل احوالك. عمران عوف الموضوع، الله يخليك عمران. لما ماكو شيء بس انا تعبان. يلا روح. قلت ورده. من اول ما شفته قلت هذا ابو شوارب خوي حبيبي. يلا اطلع بالسياره وياي. وين اوصلك. لا خليني اروح مشي. اسعد ما رياضه يعني لا رياضه اسعد. رياضه اسعد، احنا اصدقاء. حبيبي اخ يمه يا دواء يمه استاذ خير، ان شاء الله ماكو شيء، ان شاء الله ماكو شيء. شو على بعضك حجي؟
ماكو شيء. يا معود استاذ بس لا تنسونا الله يخليك، الله يطول عمرك. حجي بعدين نحكي. الله يوفقك. احنا من نكتب تنويه على هامش الجريده، المقالات المنشوره تعبر راي اصحابها وما تعبر راي الجريده. هاي الكتاب المتعاونين ويانا، مو الموظفين اللي مثل حضرتك وياخذ راتب من عندنا، لان كل كتاباتك تعتبر ضمن الملكيه الفكريه للجريده وضمن خطها السياسي وخطابها السياسي. مفهوم استاذ مفهوم. ممكن تدخل بالموضوع؟ يعني اللي قصده تسلم منا التحقيق اللي كتبته بخصوص بيع الاطفال، لان هو موضوع ملك للجريده. شلون يعني ملك الجريده؟ يعني انت من كنت تقابل المسؤولين وتدخل الدوائر الرسميه وهويه الجريده بجيبك، خو ما يستقبلوك الخاطر عيونك، غير خاطر الجريده او صاحب الجريده، او انت صحفي حر وتشتغل لحسابك. يبدو انه انت ما سامع بحمايه الملكيه الفكريه، وانه العراق من المؤسسين لهذا القانون بالستينات سيد عامر. والله محمود مو تعطيني محاضره بالحمايه الفكريه، خلينا بموضوعنا. يا اخي هو هذا موضوعنا. بس انت يا سيد عامر تريد تهضم حقوق الفكريه. عن يا حقوق تحكي؟ اي موضوع تكتبه حضرتك ضمن سياسه وملكيه الجريده. بشرفك هي اهم جريده، لو سميها دار العجزه هواي احسن، عن اذنك. شوف محمود، تسلم الموضوع بذوق واحترام افضل ما يجيك يوم تسلمه وانت الممنون. عامر عيب، عيب هذه اللغه، لغه التهديد، وانت صحفي ومثقف، خليت لاهل الشوارع. ايه هذا الكلام اللي يفرح. هذا وليد اللي اعرفه اني. ولودي اريدك ترجع مثل ما كنت، اذا مو احسن. عيوني انت. لك ابو شوارب تدري ايش قد مشتاق لك؟ حبيبي مشتاق لشوفتك. يلا مع السلامة. لك حلو هذا الحكي. قوي. هلا سعدي. هلا ومية هلا. هلا حبيبي. هلا محمود. ايش بيك مو على بعضك؟ لا ماكو شيء. بعدين احكي لك سعدي، بس هسه شنو رايك لو نروح للمخيم؟ قد اسويك في التحقيق شوي اعمق واشمل واوسع. اي ليش لا؟ ليش انت ما كملت التحقيق؟ لا مو ما كملته، بس هيك حسيته بسيط، يعني ما يوازي المعاناه اللي هناك الناس يعيشوها بالمخيم. اي العمق مهم، العمق كلش على قولة الوالده الحجيه. محمود شايلين كفنكم بيديكم وتدورون على اجلكم، على موتكم اليوم قبل باكر. معود ما حد يموت ناقص امور، كل من بيوم وداعتك. يلا لا تاخر نقوم. هسه ليش مستعجل؟ لحظه خلينا نتصل بابو نجم. باش بيك؟ هلا ابو نجم. استاذ رزاق، انا صار لي اكثر من نص ساعه قاعد بالقهوه منتظرك. اي لا كل الاوراق اللي طلبتها صالح راح يجيب لك اياها. اي نفس الاشياء اللي كتبت لي اياها، البطاقه التموينيه وبطاقه السكن وجناس الصغار. اي اقدر امن عليك بشغله، لان شغلتنا ما تتحمل. ممكن يكملن بعد باكر؟ انا اشكرك استاذ، شكرا لك، انا بانتظارك. مع السلامه. ابو سلام، شاي لاخذ بروحه لامك. سلام عيني. هلا بالاستاذ عمران. والله خلينا استاذيه لك، لانه انت من صدق استاذ ابن استاذ سبع ظهر. اسمع لك، لا تعلي صوتك وياي، وربك حميد احنا قاعدين بمكان عام، والله كان مسحت الارض بيك. طيب انا راح اتشوك بكل ادب ولياقه. سالم، انا يا يوم تجاوزت عليك وتخطيت المنطقه اللي تروح عليه. قصدك بيت ابو لطيف؟ وعيونك لا غلطتي ولا غلطتك، بس غلطة هذا التافه وليد. اتفه مخلوق شفته بحياتي واتفه وسيط. خلي وليد على صفحه. انا وياك نعرف وليد حاجه نصيص ومسير، وكلنا نستعمل وياه الجزره والعصا. اتركنا من هاي الحكايتين اللي ما ادري من حافظن. ادخل لي بالموضوع. انا مستحيل اعوف منطقه ابو لطيف. لا بشرفك. ليش هو مطوب باسمك يعني؟ لا، انا تقريبا مكمل كل شيء ويا ابو لطيف. سالم اللقمه وصلت لحالك، شو تريدني؟ تريدني اعوفها؟ اسمع سالم، انا اشوف لو نتقاسم الغنيمه بالنص ونصير حبايب. وموافق، بس ما قلت لي شلون عرفت انه اني ورا هاي الشغله؟ سالم، كل مجرم يترك اثر جريمته وراه.
فما بالك وسيط غبي مثل وليد. فعلا وسيط غبي. اقول لك عمران، انت ويا كل الناس تحكي حكم وامثال لو بس وياي؟ لا بس وياك يا استاذ. سعدي عيني. حبيبي، ام جليل بعتها بالشغل، اخاف تتاخر. مو مشكلة، ننتظرها من نار ربع ساعة. اجتي ما اجت تعود نمر عليها غير يوم ونسلم عليها. يلا اوكي، يلا خلي نروح هيك. الو، ها وليدي. ايه به سعد المصور. خلي المحروس ابنك يعقل ويصير ادمي، لا يسوي نفسه بطل براسنا، والا مو خساره طلقتين بقصته. الو الو الو، الله لا يمضيكم ان شاء الله. انا اشوف هسه الامور كلها صارت واضحه قدامنا، يعني اذا افترضنا وليد هو اللي اخذ ابنك ونطال عمران، يعني من السهوله سعدي نوصل لعمران من خلال وليد. الله يسمع منك خويا. وأنا متأكد 100% وليد علاقة قوية عنده ويا عمران. يعني وليد هو اللي يدرس ظروف العوائل الفقيرة وعمران هو اللي ينفذ. سعدي احنا لازم نضغط على وليد، نخليه في زاويه ضيقه ونحاول نخليه يدلينا على بيت عمران. بس كون وليد ما ينكر. نحاول وياه بكل الطرق. أم جليل، أنا أريد هذا الموضوع يصير سر بيناتنا، ما أريد أي أحد يدري فيه. ان شاء الله خويا ان شاء الله. ومن هاي اللحظة ندرس شلون نستدرج وليد حتى نكسب ثقته. انا اشوف وليد يعني من النوع اللي ممكن يثق بينا، بس ما يعطينا معلومات تضره وتضر جماعته. زين، احنا ما نقدر نشتكي عليه بالشرطه؟ طبعا نقدر نشتكي عليه ونسلمه للجهات الأمنية، لكن لازم يكون بيدينا دليل. عجب هذا الشخص اللي كان يحكي ويا وليد هو نفسه عمران اللي أخذ ابنك؟ لو اكو تشابه بالأسماء. انت يا هاي الشغلة خليها على الله وعلينا، بلكي الله يوفقنا. احنا بعد نرفع الزحمة، تسمحين لنا بس ما نريد منك بس الدعاء حتى رب العالمين يوفقنا ونرجع لك ابنك حتى تفرحين به. الله يوفقكم ويحفظكم وشبابكم بجاه كل من عنده جاه عند رب العالمين. امين يا رب العالمين. يلا احنا نرفع الزحمة. هلا اخويا، هلا هلا بيكم، هلا. الله وياكم. مع السلامة. محروسين. ايه عطيه، مثل ما سمعت اريدك تراقب لي عمران خطوه بخطوه، وما اريد يغيب عن عينك. واذا شفته يم بيت ابو لطيف شيل لي التليفون وخابرني، وحلاوتك راح تكون عندي. ويا ريت من باكر الصبح تروح هناك تلزق. افتهمتني لو لا؟ لا انا راح الحقك بعدين. يلا حبيبي، تصبح على خير. شوف سالم، ترى انا ما مرتاح لهذا صاحبك عطيه. هذا ما عنده مانع يبيعني الفلسين زايد. بالعكس، الظاهر انه انت ما تعرف العطيه. عطيه ثقه وخوش ولد وبن اصول. سبحان الله، قبل كم يوم قلت هذا عطيه واحد ندل وما يستحي، اشوف هسه بسرعه قلبت، صار واحد ثقه ومرتب. يا بس لا يطلع مثل هذا وليد. انا هم ما مرتاح لهذا عطيه، فد واحد ملعب وعنده 50 وجه. بعد لوش طرد يا ستار؟ شغلتنا هاي اللي نشتغلها تخلينا نضطر نمد ايدينا للشيطان ونتعاون وياه. بس للاسف
اثنيناتكم تريدون اللي يشتغل ويانا على مزاجكم. اي على مزاجنا. لا عاد تريد من ورا هذا صاحبك عطيه نروح بيها؟ طول عمرك شكوكي وما عندك ثقه باحد. اسمعني، ما اسمح لك تكون للسكينه خاصه على الصاعده والنازله. تريد اتاكد انه انت تفتهم اكثر مني، لو تموت ما تصير افهم مني. اي افتهم، وما اسمح لاحد يمشيني مثل ما يريد. على كيفكم، ايش فيكم تتناقرون؟ عفونا من هذا الموضوع. اسمعني، بعد يومين ثلاثه راح تجي الجوازات، اريدك تاخذ الصغار اللي هنا وتوديهم لسوريا. لا كلش واثق، واذا قلت لك ما اوديهم، ايش راح تسوي؟ ما راح اسوي شيء. ابقى على هاي حالتك، ابقى بعنترياتك. خل اشوف هاي العنتريات لوين راح توصلك. تفضل. صباح الخير استاذ. صباح الخير. شكرا. اهلا. صباح الخير استاذ. الله يحفظك، الله يخليك. ها سويت ويا محمود؟ والله استاذ حكيت وياه وترجيته بس ما قبل يرجع للجريده. استاذ طبعا بعد اذنك احنا ما لنا راي غير رايك. ترى محمود ما له اي تاثير بالجريده، يعني وجوده من عدم وجوده نفس الشيء. ترى البركه بالشباب والشغل ماشي مثل الساعه. استاذ وعيونك وانت تعرف انت ايش قد عزيز علي. ترى هو الخسران. باكر عقبه 100 جريده تلقفه وخاصه الجماهيريه. استاذ وعيونك اي جريده ما راح اشغله، لان هو فد واحد ما ينجرى وشايف نفسه في الشوفه، عبالك بس هو وبس. عامر، انا اريد محمود يرجع للجريده لغايات في نفسي. ثم لا تنسى الموضوع اللي سواه بخصوص خطف الاطفال، موضوع مهم، ولو انا ما رضيت على نشره بوقتها لاسباب احتفظ بها لنفسي. استاذنا الفاضل تاج راسي، صدقني الموضوع اللي سواه ما ياثر علينا، احنا يا مالتنا، احنا وخطف الاطفال شنو؟ عامر، نفذ اللي اقول لك عليه وحاول تقنعه يرجع للجريده. طيب استاذ، تأمرني امر. لا عفوا استاذ، انا بخدمتك. انا راح احاول وياه مره ثانيه وثالثه. 100 هلا استاذ، 100 هلا. تحياتنا للعائله، مع السلامه. الأستاذ ليش هالقد مهتم بموضوع محمود؟ أكيد بيناتهم شيء. الله كريم، باكر راح نعرف. شو الاخبار؟ عمران ما بين منه شيء؟ لا ما بين. عطيه. قول سالم. تعال قدم مكاني. لك عن الغيرة، عن المحلة، لك موضوع الولد خطية، هذا الولد موضوع
لك خطوه الولد هذا هسه دقيقه واحده وراح. واحد راكب سياره وخطر ابو لطيف الصار. لك واحد راكب سياره نزل من السياره. هاي السياره الفاتحه؟ هاي الفاتحه خطفها الولد وراح. ما قدرت احصلهم، ما قدرت اشوفهم. ما وجوههم ما اعرف وين السياره. رقم السياره ما قدرت تعرفه. لحظه خليك خطوه نزلوا من السياره بسرعه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بس يما جميل يما. أريد أم في عمو، أريد أم في عمو. شب لك؟ شب أنا على أبوك يا أبو أمك. نشب؟ اهدى يا ام جميل اهدى. أنا أشوف لو تروحين أنت وأبو لطيف للشرطة باعتباره هو شاف عملية الاختطاف وتقدمين بلاغ بالحادث. يا سعد هسه اني بي حيل اروح مراكز والشرطه وادخل نفسي بايراد ومصرف، وانت تعرف الشرطه حبالها طويله. أبو لطيف ما تقول لي أنت ليش خايف؟ كل ما هنالك أنت راح تقدم إفادتك باعتبارك شاهد على اللي شفته وبس. أبو لطيف الله يبارك بيك، روح وياي للمركز بلكي يلعقون عليه. الله يخليك خويا. امرنا لله. هسه اني وين وهالمصايب وين؟ هاي شنو منك أبو لطيف؟ ترى عمر الخير ما كان مصيبة. وأنت يا أختي قومي روحي ويا عمك أبو لطيف، وأي شيء تحتاجينه ترى أنا بخدمتك. الله يبارك فيك خويا. حمودي نعم جدو. قوم ادفع. عطية وين سالم؟ واقف هنا. انت تروح وانتظر من عندي تليفون. ماشي سالم. دير بالك خد تطلع هاي السيارة. يلا حاول. يلا انتظر مني التليفون مثل ما قلت لك. الو اهلا ومرحبا. اي نعم سعدي يتكلم. منو حضرتك؟ صديق؟ لا والله ولا زغران بيك ما عرفتك. سعدي؟ انت اي سعدي رايد؟ ها اي العفو. لا العفو بسيطة حياك الله اهلا وسهلا بيك. مع السلامة. صباح الخير. صباح النور والبركة، يا مرحبا أهلا وسهلا. أهلا بعم أبو لطيف. أقدم لك زميلي الأستاذ عمران، زميلي بالوكالة الدولية للإغاثة. إيه شرفنا بيك وبالإغاثة. يا أهلا ومرحبا أهلا وسهلا، زارتنا البركة. صباح الخير. خير سعد ايش بيك؟ شو مو على بعضك؟ والله يا محمود أنا اليوم الصبح طلعت من البيت. إيه يا أم جميل اللي علينا سوينا. احنا بلغنا الشرطة والشرطة أكيد راح يلزموهم. خلي قلبك بارد وداعتك يلزموهم. حسبي الله ونعم الوكيل. يلا اخويا آمين. مع السلامة. الله وياك. الله وياك عيني. خلي قلبك بارد أم جميل. ورا مصايب أم جميل تأخرنا عن الشغل. يلا يا ابني خلنا نروح أحسن ما قاعدين بالبيت. شو تقول؟ كيفك جدو بكيفك. يلا جدو ادفع حتى نروح للشغل. ادفع.
مو خوش خبر. صدق سعدي هذا ابو لطيف ايش يشتغل؟ ما يشتغل، رجال كبير ومشلول. يوميا الصبح حفيده ابن ابنه يحطه بالعربانه وياخذه وين ما حد يدري. وما عنده شغل، ايش عنده طالع من الصبح؟ وين يروح؟ هو هذه النقطة اللي أنا لازم أعرفها. راح أتابعه يوميا من الصبح، أروح وراه أريد أشوفه وين يروح. أما صدق عجيبة وغريبة، يعني صدق عيش وشوف بهاي المصايب، مصايبنا اللي ما لها أول وما لها آخر. حتى موضوع مجليل هم نسينا. لا حبيبي سعد أنا ما ناسي، هسه أروح على وليد وأريد أعرف منه بالضبط شنو علاقته بهذا عمران. إيه لا عاد أخذني وياك. لا سعد أنا أروح بوحدي، وين يوميا معزل وقاطع رزقك، ابقى هنا أنت بالمحل. هسه ليش مستثقل مني أنت؟ خذني وياك، صدق كذب. انتظرني خلي خابره لأبو نجم، إذا ما تاخذني أشتكي عليك عند أبو نجم. الو، هلا لبنى، هلا حبيبتي، هلا بي، صباح النور حبيبة قلبي. اي شلونك؟ مشتاقين حبيبتي. اي جايين انا وخالد سعدي ان شاء الله بعد كم يوم. اي حبيبتي. فراس شلونه؟ رانية زينة؟ انتي محتاجة شي حبيبتي؟ اي عيني. اي ان شاء الله ان شاء الله. يلا حبيبتي، اشوفك بخير ان شاء الله، مع السلامة. هاي تالي شيباتي يخدم الزعاطيط. لا حد يبتع. يلا هاكم اكلوا، ما اريد اسمع بكي، فهمتوا؟ يساعدهم. السلام عليكم. عليكم السلام، ويساعدهم. هلا بالشباب، والله امر خدمه. تسلم حبيبي، أنا محمود صحفي وسعدي هذا صديقي مصور. جينا هنا قلنا نسوي تحقيق على هذول الناس ونشره، بلكي واحد من المسؤولين يشوفه ويساعدهم. اي ليش لا اخوي العزيز، هلا بيكم. بس زين دليت المكان. ما أدري الاسم الكريم. أنا اسمي وليد. عاشت الأسامي. تدري أخ وليد، أنا صار لي 20 سنة متزوج وأتمنى يصير عندي ولد وأسمي وليد، بس شو أسوي؟ القسمة، هاي الأمنية ما تحققت. تصور 20 سنة صار متزوج وما عندي طفل. الله كريم استاذ، الله كريم. ايه طبعا الله كريم. تدري انا دائما اقول له يا سعد يشوف لك في الطفل اخذه وتتمنى يعني على الاقل تكسب في الثواب عند الله سبحانه وتعالى. وين نلقيه؟ والله يا استاذ يعني انا اشوف انه احسن شيء تروح الملجأ الايتام وتاخذ لك طفل تربي. رحت ودورت بس ما لقيت. انا احتاج طفل رضيع، هذا الطفل الرضيع اريده يتربى عندي ببيتي حتى من يكبر ما يحس هو يتيم.
صدق لو قالوا القلوب سواجي. سبحان الله سبحان الله، اول ما شفتك حبيتك يا اخي. والله عبالك 20 سنه صار لي من اعرفك. استاذ يعني ما يحتاج احلف لك. اي بشرفي نفس الشعور. بس خلينا على اتصال ها. صدق ما اخذت موبايلك اني. اي كتبه استاذ كتبه. اي 07 901. شوفوا ام جليل، اعتقد هذا وليد هو الخيط اللي راح يوصلنا العمران. الله يسمع من حلقك خويا. فدوى روح لكم، الله يرحم والديكم. ماشي باي. احنا هسه نروح، بس ما اريد هذا وليد يحس باي شيء. زين زين ما احكي. دير بالك على نفسك. اي يا خويا اي. يلا في مال الله. الله وياك. في مال الله يا جماعه، في مال الله. الله وياك خويا. ابدعتي ولودي ما تنساني. يلا استاذ سعدي، ترى كلش تاخرنا على الجريده. اوكي يابا، الرقم صار عندك بعد. اي استاذ. لا تنسى تتصل حبيبي بعد قلبي. لا بخير يلا يلا في مال الله. الله وياكم. مع السلامه. الله وياك. هلا بيك قلبي. الله وياك. اللي عليه يا ساي الصالح الان ياخذ الصغار ويسافر، ورا ما يرجع راح يكون لي حساب ثاني وياه. والله لنسي الساعة اللي شافني بيها. سالم، انا اشوف لو تنسى هذا الشيء وطلع من بالك. صالح خوش وليد وما يستاهل ومخلص عنه. ايش خوش وليد؟ مخبل هذا، كل دقيقة وثانية جاي قاب علي. هسه دعوفه يقوم ما يقوم، انت شعلك بيه؟ هذا مو موضوعنا، موضوعنا الجوازات. أنا الجوازات ما قلقان عليها، تقدر تعتبرهم بالجيب. بس اللي شاغلني أبو أحمد أبو الجناسي، لك هذا هم طلعت له جناحين وقام يطير بالعالي. لا، شغلة ابو احمد بسيطة، عود نعطيه كم فلس وهو يسكت. قطية كسر خاطري، راتبه ما يكفي من نار الشهر. لك احنا مقصرين واحد؟ شو ما ادري شلون تحكي. اوه هلا عطية. يا بعذرني اليوم ما قدرت اشوفك. يا اخي ما تقول لي ايش بيك مستعجل؟ خليها على باكر. ايه باكر بالقهوة. ايه بالعشرة. يلا مع السلامة. لك هذا الشغلة. شوف محمود، أنا راح أجل سفري كم يوم للشام إلى أن أوثق علاقتي بهذا وليد حتى أوصل وياه النتيجة. اي بس شوف سعدي، ترى هذا وليد مو سهل ولا هو غبي، بعدين يا اخي عنده هالطريقة بالمراوغة مو طبيعية. شوف أقول لك، ترى ما يوقع بيها إلا الشاطر. اي صحيح سعدي، بس يعني مو بكل وقت. بعدين اقول لك احنا ما لازم نستسهل وليد وجماعته. سعد المشكلة احنا ما عندنا أي دليل ومستمسك عليهم انهم بالعصابة مال خطف الأطفال. اي بس أنا ما مستسهل هذا وليد، لكن إذا طلع صديق لهذا اللي يسموه عمران معناها يقع ضمن دائرة الجريمة. يعني يشتغل ربما سمسار أو وسيط وياه. ياهو اللي يدفع له أكثر ينحاز لجانبه. أنت تتذكر المرة الماضية من سألته عن طفل رضيع وقلت له محتاج أربي طفل رضيع؟ أبدأ استعداد الرجل قال لي إيه أنا موافق، لكنه هو ما يتعاون إذا ما يوثق علاقته بالإنسان المقابل. اوكي سعد، يعني افترض هسه وليد قدر يساعدنا بصفته يعني وسيط هو، ولو احنا ما عندنا اي دليل عليه انه هو بالعصابه، ووصلنا نقول لعمران. زين عمران يا ترى راح يعترف على اللي بعده؟ يا اخي هذول صايبين مثل السبحه، ماكو حبات السبحه واحده مرتبطه بالاخ، ممكن نوصل للاول للثاني للثالث، بس اللي بعده يعني صعب. احنا بس نندل مكان عمران، نخلي الشرطه هي اللي تنجاز وياه. زين انا عندي اقتراح. اي تفضل. شو رايك لو نقوم وانت تدفع الشايات؟ اي مطالع بك عالة اني، يلا قوم. يا الله. بسم الله. استاذ خليها علينا. حجي مشكور. معود خليها. الله يطول عمرك، تفضل.
شكرا حجي شكرا. انت تدفع التاكسي تعال. مرحبا حجي. هلا حجي شنو الموضوع؟ شو اليوم وجهك ثقيل علي ومو على بعضك؟ شلون ما اصير مو على بعضي؟ فهمني شلون ما اصير؟ اذا اليوم قدام عين الصبح نزل واحد وخطف له الطفل وعلق فص ملح وغاب، شلون تريدني اصير؟ لا اله الا الله. حجي هذا مو خوش خبر. زين انتم ما عرفتوا شكله؟ واحد وسطاني شويه وشويه متروس وشعره طويل وكفشه. شعره كفشه. زين حجي انتم ما خبرتوا الشرطه؟ يا معود وشنو القبض اذا خبرنا الشرطه؟ بس قول لي انتم شو راح تسوون؟ حجي احنا راح ندرس الموضوع وناخذ اجراءاتنا العامه والخاصه. راح تدرسون الموضوع وتفسرون الموضوع وتسالون على الموضوع وام المسكينه هاي قاعد تبكي وتلطم. بسيطه حجي، ما يكون خاطرك الا طيب. هي مساله وقت، يعني يوم يومين ثلاثه يمكن. حجي قلت لك راح ندرس الموضوع وناخذ اجراءاتنا. يلا في مان الله. الله وياك. سعدي. اليوم ايش بك يمه؟ ما مرتاح؟ لا شوي تعبان. تقوم تغدى وبعدين ارتاح. ان شاء الله. اقول لك سعدي. عيني. لبنى خابرت تقول يمتى تجون للشام؟ ان شاء الله اسبوع، اقل من اسبوع ونروح ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. الو. اي نعم سعدي. يعني منو؟ اسمع سعدي، انا اشوف لو تحرق وتتلف الصور كلهن اللي اخذتهن هوايه احسن لك. اقلها تشتري راحتك. عيش لامك المسكينه. وامينه بلغ لهذا صديقك الصحفي اللي وياك وقول له عمو لا يلعب بالنار، وهذا اخر شانس الكم. الو. الو. تهديد جديد. وكل يوم يمر علينا تهديد جديد. يوم ناصر صوت سيارة جاية برا. يا هلا يا هلا بعمران، عاش من لا هلا ولا مرحبا. سالم هذا الاتفاق اللي اتفقنا عليه؟ يا اتفاق هذا؟ يا اتفاق. احنا شو اتفقنا؟ مو اتفقنا انا وياك نروح المحلات ابو لطيف ونتقاسم الغنيمه؟ سالم لك مو عيب عليك تستقبلني وتلعب من ورايا؟ انا ما استغفلتك ولا افتريت من وراك. بعدين كل واحد يشتغل لوحده، وشغلتنا هاي تحب الشطاره، يعني كل من وشطارته. اوكي ماشي. هسه صارت كلمه وشطارته. سالم خلي ببالك انت اللي بديت، ولا اسويها علي وعلى اعدائي، وخليك تلعن اليوم اللي جيت فيه. والله عمران لا تقوم تهدد ولا تنسى نفسك، انت منطقتنا، اتأدب شويه. انت ايش عليك لك؟ الكبار بيحجون زعاطي يسكتون. عمران اسمع، ناصر حاله من حالنا، مو جاي من بغداد لهنا على مود تهدد. ومنو هذا اللي يهدد؟ اسمع لك عمران، وين ما تخلي رجليك خلي راسك، افتهمت لو لا؟ واذا الزمك هنا ما تلوم الا نفسك. حلو ناصر ابو سبحه، هم صار عندك لسان وقمت تحكي. اسمع عمران، قلت لك ما لك علاقه بناصر، احكي لي شو تريد؟ انت اخذت الطفل منا حلت ابو لطيف وخربت الشغل علي، اريد نتقاسم، يعني اريد حقي. اذا قلت لك لا، ايش راح تسوي لي يابا؟ راح تبلغ علي الشرطه؟ لا سالم انت تعرفني انا دائما اخذ حقي بذراعي. يا معود عمران، على مود طفل صغير تبيع العشره والملح، صدق كذب. هدي نزل المسدس مالتك ناصر، امشي روح جيبه جميل، امشي بسرعه، خليه جوا رجلك يا معود، اهدأ شويه يا ما تسوى الدنيا، ما تسوى، صدق كذب، ايش فيك؟ سالم انا كلش اسف سالم،
اليوم اعصابي كلش تعبانه. بسيطة بسيطة يا معود، كلها تهون. هسا نقعد نشرب لنا استكان شاي ونحكي براحتنا. معود الواحد من عندنا ما يدري شو وقت يلويها ويموت. اي والله سالم، كل من يروح بيومه. سالم تتذكر من كنا بالسجن اني وياك وستار، كان كل واحد بينا محكوم 15 سنه بتهمه السلب والسرقه، ومن اجوا الامريكان طلعونا. سالم خلي ببالك شي واحد، ما حد يموت ناقص عمر. أنا عندي رأي ثاني، يعني الواحد إذا مات ناقص عمر راح يتغير شيء؟ لا طبعا ما راح يتغير. فعلا ما راح يتغير شيء. تفضل تفضل قدامي. رجعت جميل لي جوا، تعشي لو وياي. صار. بغداد بغداد تشقى النفس بيك وتظل ولها هنيان كل من